السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كتروحوها في قناه كراسه بويم. هذه القناه اللي هي موجهه ومخصصه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس. الدرس ديال اليوم ولا الفيديو ديال اليوم احنا يعني تتمه لونفيرونمون دو لونتربريز. هذا الموديل اللي كيقراوه لي ستاجير دو لا بروميير اني. دونك وصلنا الشابيتر نيميرو 3 اللي فيه غادي نحاولوا نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. من خلال هذا الفيديو جوج ديال الاسئله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليهم. السؤال الاول pourquoi classifie-t-on les entreprises. السؤال الثاني quels sont les critères de classification des entreprises. دونك السؤال الاول غادي نحاولوا نجاوبوا على pourquoi علاش كنديروا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. وطبعا هنايا ملي كنقولوا لا كلاسيفيكاسيون فاحنا كنهضروا على تصنيف. كاين لو كلاسمون اللي هو الترتيب وكاين لا كلاسيفيكاسيون اللي هي التصنيف. ملي كنقولوا تصنيف عندنا واحد المجموعه ديال الاشياء، مثلا واحد المجموعه ديال الاوراق على البيرو وبغينا نديروا لا كلاسيفيكاسيون ديال هاد الاوراق. دونك كل ورقه على حساب مثلا فاكتور ولا بوند كوموند ولا بوند ليفريزون، فاحنا غادي نكلاسيفيوها على حسب الصنف ديالها. دونك هذا اللي كنقصدوا بلا كلاسيفيكاسيون. السؤال الثاني اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه شنو هما لي كريتير يعني اللي يمكن نستعملوهم pour faire cette classification des entreprises. دونك السؤال الاول علاش كنديروا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زونتربريز، علاش كنصنفوا لي زونتربريز؟ كنصنفوهم بور سيبلي. باغ اكزومبل هنايا ملي غادي نديروا واحد التصنيف ديال الشركات، شركات صغرى ولا شركات متوسطه ولا شركات كبرى، الدوله مثلا غادي تبغي تشجع واحد النوع معين ولا صنف معين من هاد الشركات، فهي غادي تصنفهم واش شركات كبرى ولا صغرى ولا متوسطه، وعلى حسب واحد المجموعه ديال المعايير غادي نقولوا هاد الشركه راها شركه صغرى ولا هاد الشركه راها شركه كبرى ولا متوسطه. دونك الهدف الاول علاش كنديروا لا كلاسيفيكاسيون سي بور سيبلي. مي اذا غادي نسيبليو علاش؟ بور ادابتي. يعني ممكن اننا نبروبوزيو دي لوا ولا قوانين معينه وغادي نقولوا هذا القانون هذا الاعفاء الضريبي مثلا هو كيطبق على هذا الصنف ديال هاد الشركات. دونك هنا كنقولوا بوغ ادابتي دي لوا باش ناقلموا ولا نادابتيو لي لوا. بوغ ايتوديي بعض المرات كيكون مطروح علينا واحد الاشكاليه اننا خصنا نديروا واحد المقارنه، اون كومباريزون. مثلا ناخذوا شركات ديال النقل ونديروا دراسه بيناتهم. هاد الدراسه اللي غادي نديروها، فاذا جينا وشدينا الشركات ديال النقل كاملين كما هما وغادي ندرسوهم، فغادي يكونوا عندنا واحد المجموعه ديال الفروقات. كاينين شركات النقل اللي هي كبيره، كاينين شركات النقل اللي هما متوسطه، كاينين شركات النقل اللي هي صغيره. وهاد الشركات على حسب لا طاي ولا داك ديمونسيون ولا لا طاي ديالها كاينين اشكاليات اللي كيطرحوا على هاد الشركات. دونك يعني الهدف كنديروا لا كلاسيفيكاسيون بور étudier بور كومباري. طبعا ملي كنقولوا بور كومباري برينسيبالمون هنا باش نديروا المقارنه. اذا كانوا عندنا جوج ديال الشركات صغرى مثلا، فاحنا غادي نقولوا هاد الشركه هذه احسن من هاد الشركه هذه، ولكن ملي درنا المقارنه بيناتهم وخرجنا بهذه النتيجه بان هذه احسن لا سوسيتي اي ميو بوزيسيوني كو لا سوسيتي بي. ملي درنا هاد لا كومباريزون فاحنا خدينا يعني هاد لا سوسيتي ولا لا سوسيتي بي بجوج بهم عندهم يعني نفس لا طاي. بحال اللي غادي نقولوا مثلا غادي ناخذوا ستاجير ديال بروميير اني مع ستاجير ديال بروميير اني مقسم واحد اخر، وغادي نقولوا هذا الستاجير نيميرو 1 جاب النقطه في هذا الموديول افضل من هذا الستاجير في نفس الموديول. يعني هنايا درنا واحد المقارنه مع العلم ان لي دو ستاجير كيقراو في لا بروميير اني وعندهم نفس التخصص. دونك هاد لا كلاسيفيكاسيون سا نوزا بيرمي دو فير كوا، سا نوزا بيرمي دو كلاسيفيي بوغ اكومبانيي. بعض المرات كيكون يعني مطروح كاين واحد المجموعه ديال المشاريع اللي كتطرح ايتاتيك، دي بروجي ايتاتيك بالخصوص، كيقول لك هذا المشروع هذا موجه للستارت اب ولا موجه للشركات الصغرى
وهذوك الهيئات كيكونوا متخصصين غير في لاكومبانيومون. دونك اي واحد غادي يجي يتسجل عندهم باش يديروا لهم داك المصاحبه ولا داك لاكومبانيومون خصو يكون كيحترم هذا المعيار مثلا بان راه سي اون بيتيت اونتربريز. واذا لاحظتوا هنايا يعني ملي بديت كنحاول يعني انني نشرح لكم علاش كنديروا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، فانا ركزت على واحد المعيار ديال لا تاي وقلت بان كاينين شركات كبرى دي غروند زونتربريز وكاينين شركات متوسطه دي زونتربريز دو تاي موين وعندنا دي بتيت اونتربريز entreprise. Donc يعني هذه الفكره ركزت على واحد الكريتير وهذا الكريتير غادي نشوفه on va le traiter ensemble. mais بغيتكم تعرفوا بان ما كاينش غير هذا لو سول كريتير، ما كاينش غير لو كريتير دو لا تاي بتيت ولا موين ولا غروند انتربريز، كاينين دوطخ كريتير اللي غادي نحاولوا اننا نشوفهم جميع خلال هذا الفيديو. دونك من بعد ما جاوبنا على السؤال الاول علاش كنديروا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زونتربريز، غادي ندوزو للسؤال الثاني شنو هما لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. on va distinguer trois familles de critères. عندنا دي كريتير اللي كنسميوهم دي كريتير ايكونوميك، وعندنا دي كريتير دو ديمونسيون ولا دو تاي، وعندنا دي كريتير جوريديك. Donc عندنا trois grandes familles de classification des entreprises. Donc je répète، عندنا دي كريتير ايكونوميك، كريتير عندهم علاقه بلا تاي دو لونتربريز، دي كريتير جوريديك. دونك غادي نبداو باول كريتير دي كريتير ايكونوميك. في هاد الكريتير ايكونوميك عندنا لا بروميير كلاسيفيكاسيون كنسميوها لا كلاسيفيكاسيون سيكتوريال ولا يعني تصنيف حسب القطاع. فهاد لا كلاسيفيكاسيون سيكتوريال كنفرزوا ولا كنفرقوا بين 4 ديال لي سيكتور. عندنا لو سيكتور بريمير، وعندنا لو سيكتور سكوندير، وعندنا لو سيكتور تيرسيير، وعندنا لو سيكتور كواترنير. Alors le secteur primaire كنجمعوا فيه لي زاكتيفيتي ولا الشركات اللي كتشتغل سواء في الفلاحه سواء في لا بيش، دونك اي حاجه متعلقه بلا ناتور كندخلوها في سيكتور بريمير. اي حاجه متعلقه بالصناعه يعني فيها عمليه تحويل، يعني الشركات اللي كي يعني كناخذوا اون ماتيير وداك لا ماتيير كنديروا لها لا ترانسفورماسيون، هنا كندخلوها في سيكتور سكوندير. الخدمات كنسميوها سيكتور تيرسيير، يعني ملي كنقولوا الخدمات فاحنا كنهضروا على لي زوتيل، كنهضروا على مثلا لي ريستورون، كنهضروا على النقل، هادو ما كاملين يعني كيدخل في سيكتور تيرسيير. وهاد لو سيكتور كواترنير يعني هاد زاد مؤخرا، يعني الاساس ما كانش، هو اللي عنده علاقه بالدومين انفورماتيك، شركات اللي كيشتغلوا في لو دومين انفورماتيك. دونك هادي لا بروميير لو بروميير كريتير de classification les critères économiques. Donc سميناه classification sectorielle. عندنا deuxième critère classification selon le type d'opération accomplie على حسب العمليات. وهنا تقريبا غادي ناخذوا هاد لا classification sectorielle وغادي نزيدوا نتوسعوا فيها ونتعمقوا فيها. Donc عندنا premièrement les opérations agricoles، يعني تقريبا هنا كنهضروا على نفس لو سيكتور بريمير دونك سيكتور اغريكول. عندنا لي زونتربريز اندستريال، شركات صناعيه، وهاد الشركات الصناعيه فاحنا غادي نزيدوا نتوسعوا فيها ونتعمقوا فيها في السلايد اللي مور هذا. عندنا لي زونتربريز كوميرسيال، حتى هما غادي نزيدوا نتعمقوا فيهم لان كاينه واحد يعني سو كلاسيفيكاسيون. وعندنا لي زونتربريز دو بريستاسيون دو سيرفيس، وعندنا لي زونتربريز فينانسيير، الشركات الماليه. دونك كما كتلاحظوا معايا فاحنا عندنا 5 ديال الاقسام ولا ديال الاصناف في لا كلاسيفيكاسيون سولون لو تيب دوبيراسيون اكومبلي.
دونك 5 ديال الاصناف. les entreprises اللي كدير les opérations agricoles, les entreprises industrielles, les entreprises commerciales, les entreprises de services et les entreprises financières. ومن بعد عندنا classification selon la branche d'activité économique. هاد la classification selon la branche d'activité économique إذا لاحظتوا معايا ما درناش يعني les sous-familles ولا les sous-critères. علاش؟ هنا حيت سي على انفيني كاينين تالمون ديال لي برونش داكتيفيتي ايكونوميك. بحالاش مثلا كاينين شركات اللي كيخدموا في البلاستيك بلاستيورجي نسميهم لي زونتربريز بلاستيورجيك. كاينين شركات اللي كيخدموا مثلا في لي برودوي فارماسيوتيك الادويه. كاينين شركات اللي كيخدموا في لوتيلغي لي زوتيل ريستوراسيون. يعني واحد المجموع النقل. وفي النقل كاينين بزاف كاين النقل ديال السلع والنقل ديال لي باساجي. وفي النقل ديال السلع كاين ترونسبور غوتيي ترونسبور ماريتيم ترونسبور ايريان. يعني هنا في لا كلاسيفيكاسيون سولون لا برونش داكتيفيتي كاين واحد المجموعه ديال يعني لي سو فامي ولا لي سو كريتير. دونك هذا فيما يخص لي كريتير ايكونوميك. وكما قلت لكم فاحنا غادي نزيدو نتعمقوا في لي زونتربريز اندستريال في السلايد اللي مور هذا وفي لي زونتربريز كوميرسيال. في لي زونتربريز اندستريال عندنا selon la destination des produits ou selon le stade d'élaboration du produit. على حسب داك لو برودوي فين موجه ولا على حسب المرحله ديال الانتاج ولا ديال لا ترانسفورماسيون. على حسب فين موجه دونك عندنا لي زاندستري انترميديير عندنا لي زاندستري ديكيبمون عندنا لي زاندستري دو كونسوماسيون. الصناعات ديال الاستهلاك عندنا صناعات ديال التجهيز عندنا الصناعات لي زاندستري انترميديير يعني البينيه بين الصناعات التحويليه. دونك هادوما كاملين كندخلوهم في لا ديسينون لا ديستيناسيون دي برودوي. وعندنا une deuxième classification la sous-classification selon d'autres critères هاد les entreprises industrielles اللي كنسميوها selon le stade d'élaboration du produit. دونك اللي غنلقاو فيها لي زونتربريز لي زاندستري اكستراكتيف يعني اللي كيستخرجوا المعادن ولا كيستخرجوا يعني كيستغلوا الباطن ديال الارض وكيستخرجوا شي حاجه من الارض. دونك كتسمى اون اندستري اكستراكتيف. عندنا لي زاندستري انرجيتيك الصناعات الطاقيه اللي كيصنعوا الطاقه. كنقولوا كنصنعوا الطاقه يعني بخصوص الطاقه الكهربائيه ولا الطاقه يعني الحراريه ايتترا. عندنا لي زاندستري دو باز الصناعات الثقيله ندخلوها لي زاندستري دو باز. وعندنا لي زاندستري de transformation. Donc هذه لي زاندستري انترميديير دونك بينيه ولي زاندستري دو ترانسفورماسيون هما الصناعات التحويليه. وعندنا لي زاندستري ولا لي زونتربريز كوميرسيال يمكننا نقسموهم دي غروسيست دي سيمي غروسيست ودي ديتايون. الناس اللي كيبيعوا بالجمله ولا لي سيمي غروسيست ولا اللي كيبيعوا يعني اون ديتاي لي ديتايون. دونك هذيك يعني لا كلاسيفيكاسيون لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون بالنسبه لي زونتربريز اندستريال وبالنسبه لي زونتربريز كوميرسيال. هذا فيما يخص لي كريتير ايكونوميك. عندنا لو دوزيام كريتير هو اللي كنسميوه كريتير دو ديمونسيون. هنا يمكننا نقص يعني نصنفوا الشركات على حسب ليفيكتيف شحال العدد ديال البيرسونيل اللي عندهم ولا على حسب لو شيفر دافير ولا على حسب لا فالور اجوتي. دونك ملي كنقولوا ليفيكتيف يمكننا نهضروا على لي تري بوتيت انتربريز ولا لي بوتيت انتربريز لي موين انتربريز ولي غروند انتربريز. اذا باقيين معاقلين معايا يعني ليكزامبل اللي بديت به هذا الفيديو غالبا كنت كنهضر على هذا لو كريتير دونك اللي عنده علاقه بليفيكتيف واللي به كنصنفوا الشركات تري بوتيت انتربريز يعني كنهضروا من واحد حتى من 4 ديال لي سالاريين الناس اللي خدامين دونك كنعتبرهم دي تري بوتيت انتربريز. من 4 ل 10 دونك يمكننا نعتبرهم دي بتيت انتربريز ولا من 5 باردون ل 10 من 11 الى 100 ويمكننا نوصلوا حتى ل 500 يمكن كنعتبرهم لي موين انتربريز. داكوغ وكاينين دي ريغلومون مثلا سورتو في لي مارشي بوبليك هاد 500 كترجع 200 هما اللي كنعتبروهم موين انتربريز. وال 200 ولا 100
ولا من 500 كنعتبروهم دي غروند اونتربريز. طبعا هنايا يعني هاد الفرق اللي كاين على حساب المؤسسات وعلى حساب بعض القوانين. دونك ولحد الان هاد الفرق يعني من ناحيه ديال ليفيكتيف باش نقولوا بتيت اونتربريز ولا موين اونتربريز ولا غروند اونتربريز كتختلف من دوله لدوله وكتختلف من مؤسسه لمؤسسه. عليها يعني هنايا غادي نقولوا كاينه 4 ديال الاصناف دونك ولا الاقسام. لي تري بيتيت اونتربريز يمكن نقولوا من 1 ل 4 نعتبروها تري بيتيت اونتربريز، من 5 ل 10 غادي نعتبروها بيتيت اونتربريز، ومن 11 حتى 100 وممكن نوصلوا كما قلت لكم حتى 500 ولا 200 على حسب المؤسسات اللي كنشتغلوا معاها. كنعتبروهم دي موين اونتربريز. فوق من 500 سي اون غروند اونتربريز. طبعا انا السؤال اللي غادي يطرح هو علاش هاد لا كلاسيفيكاسيون مهمه. تو سامبلومون بحال مثلا هنايا في هاد ليفيكتيف ملي كنديروا لا كلاسيفيكاسيون تري بيتيت اونتربريز موين اونتربريز ولا غروند اونتربريز على حسب قانون الشغل. يعني قانون الشغل راه عندكم ان موديل اللي غتقراوه في دوزيام اني ليجيسلاسيون دو ترافاي اللي فيه غادي تشوفوا بان على حسب العدد ديال الناس اللي كيشتغلوا في الشركه. فاحنا كاين نقابه خاصها تكون ولا ما خاصهاش تكون، ديليغي دو بيرسونيل، الميدسان، واحد المجموعه ديال يعني كيتزاد واحد المجموعه ديال لي زوبليغاسيون جوريديك اللي خص الشركه انها تحترمهم كلما زاد العدد ديال لي سالاري. دونك هذا فيما يخص ليفيكتيف. عندنا دوزيامون شيفر دافير على حسب لو شيفر دافير، وتايا غادي نقولوا واش بيتيت اونتربريز ولا موين اونتربريز ولا غروند اونتربريز. مي هنايا خصنا ناخذوا في عين الاعتبار بان لو كريتير ديال الشيفر دافير اون بو با ليوتيليزي بور كومباري entre les entreprises. يعني ما يمكنناش نشدوا داك لو شيفر دافير ونقارنوا بين اون انتربريز كوميرسيال و اون انتربريز اندستريال. ممكن مثلا اون انتربريز اندستريال كدير ان شيفر دافير ديال 1 مليون دو درهم والريزولتا نت 200,000 درهم، و اون انتربريز كوميرسيال كدير 1 مليون دو درهم والريزولتا نت 50,000 درهم. يعني هنايا الشركه اللي خدامه في الكوميرس فهي خصها تبيع بزاف باش تحقق ان ريزولتا نت اللي هو كبير، بينما اون انتربريز اندستريال تقدر تخلق يعني واحد القيمه المضافه اللي هي كبيره لا فالور اجوتي داكا بحكم سي اون انتربريز اندستريال. وهنايا هاد المساله هذه اللي يعني هاد الملاحظه l'inconvénient de ce critère est qu'il ne permet pas de mesurer la contribution économique réelle de l'entreprise à la production nationale. هنا غادي نطرح عليكم السؤال وما كرهتكمش انكم تجاوبوني في لي كومونتير وتقولوا لي في لي كومونتير علاش لو شيفر دافير ne permet pas de mesurer la contribution économique réelle de l'entreprise à la production nationale. دونك طبعا غادي على حسب الاجابات اللي غادي تجاوبوني فانا غادي نقول لكم واش سي لا ريبونس كوريكت ولا ماشي لا ريبونس كوريكت. دوزيام كريتير دو لا فالور اجوتي. دونك لا فالور اجوتي الفرق بين la valeur ajoutée ou chiffre d'affaires, c'est que la valeur ajoutée nous permet de faire de la comparaison entre les entreprises commerciales et les entreprises industrielles. يعني إذا بغينا نقارنوا بين جوج شركات واخا هما يفون بارتي دو ديفيرون سيكتور يمكننا نعتمدوا على la valeur ajoutée القيمة المضافة اللي هي la différence entre la production d'une entreprise et ses consommations intermédiaires. واللي ما فهمش هذا المفهوم ديال لا فالور اجوتي يرجع للفيديو الاول ولا الثاني ديالنا اللي هضرنا فيه على هذا المفهوم ديال لا فالور اجوتي. دونك هنايا هذا المعيار ديال القيمه المضافه كيسمح لنا اننا نديروا هاد لا كومباريزون كنقولوا بان هاد الشركه كتخلق قيمه مضافه اكثر من هاد الشركه. هذا فيما يخص لي كريتير دو ديمونسيون. عندنا troisième كريتير ولا فامي دو كريتير اللي هما لي كريتير جوريديك. هنايا الشكل القانوني مثلا غادي نقولوا ان اون انتربريز اللي تقدر تكون يا اما اون انتربريز بريفي ولا اون انتربريز بوبليك. الانتربريز بريفي تقدر تكون اون انتربريز بريفي انديفيدويل ولا سوسيتير ولا كاينين دوطرو تيب. لي زونتربريز بوبليك كنا نلقاو لي سيمي بوبليك ولا لي زونتربريز تو سامبلومون بوبليك الشركات العموميه. الفرق اللي كاين مثلا الشركات العموميه الاسهم ديال هاد الشركه sont détenus à 100% par l'État. الدولة هي اللي كتملك الأسهم 100% ديال الأسهم ديال هاد الشركة. دونك كنسميوها اون انتربريز اللي هي بوبليك ولا بلوتو هذا لونتربريز مفهوم اقتصادي. كاين في الناحية القانونية كنسميوها سوسيتي.
دونك من ناحيه ديال القانون ما غادي تلقاوش، مي غادي تقراو اذا قريتوا القانون ديال الشركات فما غادي تلقاوش هذه الكلمه ديال اونتربريز، ولكن غادي تلقاو سوسيتي. دونك سوسيتي ومفهوم قانوني، اونتربريز مفهوم اقتصادي. دونك غنلقاو هنايا الدوله يعني الشركات اللي الدوله كتملك فيهم 100% ديال الاسهم كنسميهم دي سوسيتي بوبليك. اذا كانت الدوله بحال مثلا ليكزومبل ديال اتصالات المغرب في المغرب، فهاد الشركه سي اون سوسيتي هي سيمي بوبليك. علاش؟ لان الدوله كتملك واحد النسبه مئويه ديال الاسهم، والنسبه الاخرى كيملكوها الناس خواص. بالنسبه للشركات الخاصه عندنا لي زونتربريز انديفيدويال، بحال مثلا غادي نلقاو اوتو انتربرونور ولا واحد الكتريسيان ولا بلومبيي، هذا خدام بوحديتو، دونك كنعتبروه اون انتربريز انديفيدويال. لي زونتربريز سوسيتير دونك هنا في لي زونتربريز سوسيتير كنفرقوا بين ثلاثه ديال الانواع. دونك عندنا لي سوسيتي دو بيرسون، وعندنا لي سوسيتي دو كابيتو، وبيناتهم عندنا سكون ابل لا فورم جوريديك اس ا ار ال ولا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك الفرق اللي كاين بين هادوما على حسب الشكل القانوني، واش حنايا في الاس ان سي داكوغ وكاينين دوطر فورم جوريديك، ولا في لي سوسيتي دو كابيتو باغ اكزومبل عندنا لي اس ا وكاينين دوطر فورم جوريديك. الفرق اللي كاين بين هاد لي فورم جوريديك كاينين واحد المجموعه ديال الخصائص داكوغ، دونك اللي خصنا نحترموها، بحال مثلا اس ار ال لا ريسبونسابيلتي ليميتي، المسؤوليه محدوده. بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون لا ريسبونسابيلتي كتكون مسؤوليه غير محدوده. لي سوسيتي دو كابيتو لا ريسبونسابيلتي كتكون محدوده. هنا باغ اكزومبل لي سوسيتي دو كابيتو كنسميوها اكسيونير اس ار ال، ولي سوسيتي دو بيرسون كنسميوها اسوسيي داك الشريك. يعني كاين واحد المجموعه بحال مثلا راس مال اقل راس مال ممكن. اكزومبل هنايا بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتو اس ا، لي اس ا كي نو فون با ابل ا ليبارن بوبليك، هنا كنهضروا على ان كابيتال مينيموم اللي خصو يكون دو 300,000 درهم. باغ كونطخ اس ار ال كنهضروا على ان كابيتال مينيموم ديال 10,000 درهم. دونك هنايا ممكن في الامتحان ديال لونفيرونمون يعني تطرح عليكم شنو الفرق بين اس ار ال و اس ا، شنو الخصائص ديال كل وحده من هادوما. يعني خصكم انكم تكونوا عارفينهم داكوغ على حساب شنو التسميه اللي كنسميو، على حساب العدد ديال لي زاسوسيي. بحال مثلا الاس ار ال عندنا يمكن نبداو من واحد حتى من 50 اسوسيي. دونك العدد ديال لي زاسوسيي، الكابيتال مينيموم، وهنا مثلا في الاس ار ال ولا في لي سوسيتي دو بيرسون كنسميوها باغ سوسيال. باغ كونطخ في لي سوسيتي دو كابيتو كنسميوها اكسيون سهم. يعني هنايا هاد لي ديفيرونس هادوما كاملين يعني ديروا عليهم، خص ضروري تكونوا عارفينهم. وكان يعني كنوجهكم من هنا يديروا عليهم واحد البحث، لان ممكن في الامتحان يلقاو سؤال شنو الفرق بين اس ار ال وشنو الفرق بين اس ا. وغير هو من تكونوا كديروا البحث فرقوا بين لي فورم جوريديك اللي كاينين في المغرب مع لي فورم جوريديك اللي كاينين في فرنسا، لان غالبا البحث مي غادي ديروه بالفرنسي وغيطلع لكم النتائج بالفرنسي، والاشكال القانونيه اللي كاينه في فرنسا ماشي هي الاشكال القانونيه اللي كاينه في المغرب. يعني حاولوا انكم في البحث ديالكم تفرقوا بين هذه المساله هذه. هنا في لي سوسيتي دو بيرسون كنهضروا على شي ثلاثه ديال لي فورم جوريديك، اس ار ال وحده، ولي سوسيتي دو كابيتو كنهضروا عاوتاني على شي جوج ولا ثلاثه ديال لي فورم جوريديك. دونك حاولوا تبحثوا عليهم كاملين وديروا لهم اون كلاسيفيكاسيون في ان تابلو. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم اللي حاولنا اننا نجاوبوا فيه على جوج ديال الاسئله. السؤال الاول كان pourquoi on classifie les entreprises. donc قلنا بان on classifie les entreprises pour cibler, pour adapter les lois, pour accompagner, d'accord. donc il y a plusieurs raisons pour comparer, pour étudier, il y a plusieurs raisons pourquoi on fait cette classification des entreprises. La deuxième question à laquelle on a essayé d'apporter des éléments de réponse, donc quels sont les critères de classification des entreprises, et on a vu trois grands critères économiques, de dimension et juridique. Les critères الكبار شفنا des sous-critères et de sous-critères pour pouvoir classifier les entreprises. وهنايا يعني هاد لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون خصكم تكونوا متمكنين منهم. علاش؟ لان غادي مي غادي تخرجوا للحياه العمليه ولا غادي تشتغلوا، فانتم ديما غادي تكونوا يعني خصكم مثلا خدمتوا اون طونك كوميرسيال،
انتم خصكم تعرفوا لا كليونتيل ديالكم كيفاش توصلوا لها اترافير هاد لا كلاسيفيكاسيون. يعني كنتو خدامين في لا كونطابيليتي فانتم خصكم تتبعوا القوانين اللي هما متعلقين بالخصوص القانون الماليه اللي كيخرج كل عام، خصكم تكونوا متبعينه باش وتعرفوا شنو هما لي زافونتاج اللي كيتعطاو من داك الصنف ديال الشركه اللي نتوما كتشتغلوا فيه. دونك هذه الاهميه ديال هاد الشابيتر ولا ديال هاد يعني الدرس ولا الفيديو ديال اليوم اللي شفناه جميع. دونك من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بالف خير، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في هذا الفيديو. اذا كان شي حاجه ما واضحاش، شي سؤال ولا شي يعني تساؤل عندكم، ممكن انكم تخليوه لنا في لي كومونتير، وطبعا كننتظركم انكم تجاوبوني في لي كومونتير على السؤال اللي طرحته عليكم واللي كان بخصوص الشيفر دافير. يعني علاش ما يمكنناش نعتبروا لو chiffre d'affaires comme étant un critère pour mesurer la contribution économique de chaque entreprise dans l'économie d'un pays.